عليكم. اليوم إن شاء الله راح نناقش بعض البنود الموضوعية لوحدة المصفوفات للصف العاشر الفصل الدراسي الثامن، وراح ناخذ بنود صح وخطأ. ظل الألف إذا كانت العبارة صحيحة، وباء إذا كانت العبارة خاطئة. أول سؤال عندي: إذا كان هذا النظام فإن دلتا صاد يساوي 2. طبعا دلتا صاد بيعتمد على عمود معاملات السين وعمود الثوابت. طبعا محدد المصفوفة يساوي حاصل ضرب عناصر القطر الأساسي ناقص حاصل ضرب عناصر القطر الثاني. إذا دلتا صاد يساوي 2 ضارب 7 ناقص 5 ضارب 3. دلتا صاد يساوي 14 ناقص 15 يساوي -1 وليس يساوي 2. إذا إجابتي راح تكون إجابة خاطئة. خلينا نتعلم عن طريق الآلة الحاسبة كيف يتم إيجاد محدد مصفوفة. طبعا لازم أغير دائما برمجة الآلة إلى نظام المصفوفات بالشكل التالي. أضغط على مود، راح تظهر لي مجموعة من الخيارات، راح أختار الخيار 6. يعني طبعا راح يطلب مني أي مصفوفة. شو مسمى المصفوفة؟ راح أختار الرقم 1 وهي المسمى المصفوفة A. راح أضغط على 1. طبعا لازم أحدد رتبة المصفوفة. أضغط على 5 وهي رتبة المصفوفة 2 ضرب 2. والحين راح يتم إدخال عناصر المصفوفة. أول راح أدخل عناصر الصف الأول. 2 يساوي 5 يساوي عناصر الصف الثاني 3 ثم 7. أضغط 3 يساوي 7 يساوي. الحين سيتم تخزين هذه المصفوفة في ذاكرة الآلة الحاسبة بالضغط على مفتاح الAC. بالضغط على شيفت و4 راح نلاحظ انه الخيار رقم 7 مكتوب عنده ديترميننت يقصد به محدد المصفوفة. اذا راح اختار الخيار 7. طبعا لهنا راح يطلب مني محدد اي مصفوفة، راح اقول له المصفوفة اللي انا خزنتها في ذاكرة الآلة الحاسبة. اذا استحضار المصفوفة راح يكون بالضغط على شيفت 4. المصفوفة احنا سميناها A. اذا راح اضغط على 3 وبهالشكل صار عندي محدد المصفوفة A. أسكر القوس وأضغط يساوي. إذا محدد المصفوفة صار يساوي كم؟ -1 وليس يساوي 2. إذا بهالشكل أنا تأكدت من محدد المصفوفة أو أوجدت محدد المصفوفة باستخدام الآلة الحاسبة. نمر نشوف السؤال اللي بعده. المصفوفة هذه هي نظير الضربي للمصفوفة التالية. طبعا نعرف أنه مصفوفة ونظيرها حاصل ضربهما يساوي دائما مصفوفة الوحدة. يعني إذا كانت هذه المصفوفة هي فعلا النظير الضربي لهذه المصفوفة فلازم حاصل ضربهما يساوي مصفوفة الوحدة. وطبعا مصفوفة الوحدة هي المصفوفة التي يكون عناصر قطرها الأساسي 1 وباقي العناصر أصفار. خلينا نتأكد مع بعضنا. طبعا عملية الضرب بتعتمد على صفوف المصفوفة الأولى وأعمدة المصفوفة الثانية. العنصر الأول ضارب العنصر الأول زائد العنصر الثاني ضارب العنصر الثاني. 2 ضارب -1 زائد -1 ضارب -3 راح يعطيني موجب 1 وفعلا يساوي 1. نمر الصف الأول مع العمود الثاني. 2 ضارب -1 زائد -1 ضرب -2 فصارت عندي -2 زائد 2 يساوي 0 وفعلا طلع عندي الناتج 0. الحين الصف الثاني مع العمود الأول. -3 ضارب -1 زائد 1 ضرب -3 فصارت 3 ناقص 3 يساوي 0 وفعلا الناتج 0. الصف الثاني مع العمود الثاني. -3 ضرب -1 زائد 1 ضرب -2 راح يعطيني 3 ناقص 2 يساوي 1 وفعلا حاصل ضرب هاتين المصفوفتين يساوي مصفوفة الوحدة. إذا المصفوفة هذه هي نظير ضربي لهذه المصفوفة وإجابتي راح تكون إجابة صحيحة. خلينا نتعلم عن طريق الآلة الحاسبة كيفية إيجاد النظير الضربي لمصفوفة معلومة.
طبعا نفس ما قلنا لازم نغير برمجة الآلة الحاسبة بالضغط على مود 6. المصفوفة التي سيتم إدخالها راح تكون مصفوفة A، إذا راح أضغط على رقم 1. هذه المصفوفة راح تكون من الرتبة 2 ضرب 2، إذا راح أضغط على الخيار رقم 5. راح أدخل عناصر هذه المصفوفة، أولا عناصر الصف الأول ثم عناصر الصف الثاني. إذا -1 أضغط يساوي، بعدين -1 أضغط يساوي، -3 يساوي، -2 يساوي. راح يتم حفظ هذه المصفوفة في ذاكرة الآلة الحاسبة. راح أستحضر المصفوفة بالضغط على شيفت 4. المصفوفة التي تم إدخالها كانت المصفوفة A، إذا راح أضغط على الخيار رقم 3. لإيجاد النظير الضربي لهذه المصفوفة يتم الضغط على مفتاح X -1، أضغط يساوي، وبهذه هي المصفوفة النظير الضربي للمصفوفة التي أدخلناها، وهي هذه المصفوفة. خلينا نتأكد. عناصر الصف الأول 2 -1، فعلا 2 -1. عناصر الصف الثاني -3 و1، وفعلا -3 و1. إذا فعلا هذه المصفوفة هي النظير الضربي لهذه المصفوفة، وبالتالي إجابتي إجابة صحيحة، سواء كان طبعا بحاصل ضرب المصفوفتين يساوي المصفوفة الواحدة، أو قادر أني أستخدم الآلة الحاسبة. نمر نشوف السؤال اللي بعده. إذا كانت المصفوفة أ والمصفوفة باء، وكان حاصل ضرب المصفوفة أ ضرب المصفوفة باء يساوي المصفوفة ج، فإن المصفوفة ج من الرتبة 1 ضرب 1. لازم أولا أوجد رتبة المصفوفة أ. نلاحظ وأن المصفوفة أ تتكون صف أول، صف ثاني، صف ثالث، وعمود واحد. إذا رتبة المصفوفة أ 3 ضرب 1، 3 صفوف وعمود واحد. المصفوفة أ تتكون من عمود واحد فتسمى مصفوفة عمودية. المصفوفة ب تتكون من صف واحد، عمود أول، عمود ثاني، عمود ثالث. إذا رتبة المصفوفة ب 1 ضرب 3. بما أن المصفوفة ب تتكون من صف واحد تسمى مصفوفة أفقية. طبعا شرط عملية الضرب مستوفى بين المصفوفتين، لأن عدد أعمدة المصفوفة الأولى يساوي عدد صفوف المصفوفة الثانية. المصفوفة الناتجة من عملية الضرب لازم تكون من الرتبة عدد صفوف المصفوفة أ ضارب عدد أعمدة المصفوفة ب، يعني من الرتبة 3 ضارب 3، وليس 1 ضارب 1، وبالتالي الإجابة راح تكون إجابة خاطئة. السؤال اللي بعده. إذا كانت هذه المصفوفة تساوي هذه المصفوفة، فإن س يساوي 2 مصفوفتان متساويتان، إذا تتساوى العناصر المناظرة. إذا لازم أول عنصر يساوي العنصر المناظر له. إذا س ناقص 1 يساوي 2. لإيجاد قيمة السين بإضافة النظير الجمعي للعدد -1 لكلا الطرفين وهو موجب 1، س يساوي 2 زائد 1 يساوي 3، وبالتالي الإجابة خاطئة. في طريقة ثانية للحل، وهو إني أعوض مباشرة عن قيمة السين ب2، فراح تصير عندي 2 ناقص 1 يساوي كم؟ 1. إذا العنصر الموجود بالصف الأول والعمود الأول في هذه المصفوفة يساوي 1، ونظيره يساوي كم؟ 2. هل 2 يساوي 1؟ طبعا لا. إذا س يساوي 2، هذه إجابة خاطئة وليست صحيحة. نمر نشوف السؤال اللي بعده. حل هذا النظام هو س يساوي 2 وص يساوي 1. طبعا نلاحظ وإنه النظام اللي عندي عطاني حله س يساوي 2 وص يساوي 1. إذا مباشرة راح أعوض في المعادلة الأولى عن قيمة الصاد ب1 وعن قيمة السين ب2 بهالشكل. 4 ضارب 1 ناقص 2. إذا الطرف الأول 4 ناقص 2 يساوي 2. قيمة الطرف الأول 2 والطرف الثاني يساوي كم؟ 7. هل 2 يساوي 7؟ طبعا لا.
إذا هذا كافي، وأنه س يساوي 2 وصاد يساوي 1 ليس حلا لهذا النظام، وبالتالي الإجابة خاطئة. إذا ما فيش داعي أني أمر أعوض في المعادلة الثانية. ولكن لو كان لما عوضنا عن قيمة السين والصاد في المعادلة الأولى تحصلت على إجابة عبارة صحيحة، يعني الطرف الأيمن يساوي الطرف الأيسر، فإجباري لازم أمر للمعادلة الثانية وأتحقق وأنه قيمة السين والصاد تحقق هذه المعادلة. ولكن بالنسبة لي أنا لما عوضت في المعادلة الأولى الطرف الأيمن لا يساوي الطرف الأيسر، إذا هذا كافي، وأنه س يساوي 2 وصاد يساوي 1 ليس حلا للنظام، وما فيش داعي أني أمر للمعادلة الثانية، وهذا كافي، وأنه الإجابة تعتبر إجابة خاطئة. في عندي طريقة ثانية للتأكد من الحل، وهو استخدام الآلة الحاسبة. طبعا هنا لازم أتأكد، طبعا النظام اللي عندي يتكون من معادلتين خطيتين، لازم يكون المعادلتين بالصورة القياسية. نلاحظ أن المعادلة الأولى ليست بالصورة القياسية، وبهالشكل أنا رتبت المعادلة فصارت سالب س زائد 4 صاد يساوي 7، فقط تم تبديل بين المتغيرين، في حين المعادلة الثانية مرتبة وجاهزة. أستخدم الآلة الحاسبة بالضغط على مود 5.1، ويتم إدخال معامل السين وهو سالب 1 يساوي معامل الصاد 4 يساوي الحد الثابت 7 يساوي. الحين بالنسبة للمعادلة الثانية معامل السين 1 يساوي معامل الصاد موجب 2 يساوي، وأضغط على الحد الثابت 5 يساوي. الحين طبعا المتغير الأول x يساوي 1، الإكس بالنسبة للآلة الحاسبة هو قيمة السين، وهذا طبعا خطأ لأن السين يساوي 2، في حين على الآلة الحاسبة السين يساوي 1، وبالتالي هذا كافي، وأنه الإجابة اللي عندي هي إجابة خاطئة. وبهالشكل احنا وظفنا الآلة الحاسبة في حل هذا النظام. إذا قادر إني أنا أحل النظام اللي عندي، أو أتأكد إذا كان قيمة السين وقيمة الصاد هي حل هذا النظام جبريا، وقادرة كذلك إني أنا أوظف الآلة الحاسبة في التأكد من قيمة السين والصاد إذا كانت حل النظام أم لا.